السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ولاء وفيديو جديد ومن البيت، روتينات بقى زي ما تعودنا دايما في فيديوهات البيت. بنرغي بقى وبنتكلم مع بعض كده. انا فين؟ انا في المطبخ. طلبتوا مني كتير يا ولاء جولة في المطبخ، جولة في الشقة. قولي لنا جبتي ايه وما جبتيش ايه. للناس اللي اول مرة بتشوفيني، انا ولاء ناجي، عندي قناتي الكبيرة للجولات. لو انتي ما شفتنيش قبل كده روحي اشتركي في القناة الكبيرة، هتعجبك جدا. بعمل فيها جولات حلوة قوي. وهنا في القناة الصغيرة بنبتدي نعمل روتينات. تمام. هنا بقى زي ما انتوا شايفين انا جبت بكرة مشمع، هفرش بيها المطبخ. وفرشت بصراحة منها الدولاب كله. وبقى منها كده يمكن نصها ما مش خلصتها بصراحة. يعني لو احتجتها في حاجة تاني هلاقي منها. فلو انت بقى عندك حاجات كتيرة زي كده عايزة تتفرش، هاتي البقرة على بعضها دي ب200 جنيه تقريبا، 20 متر او 22، بصراحة مش فاكرة. لكن لما حبيت اجيب بالمتر، المتر ب18 جنيه، فطبعا غالي جدا لو بالمتر الواحد. لو انت بقى محتاجة كمية زي، هاتي البقرة على بعض اوفر. هنا بقى انا برص ايه الخلاط والكبة وشفاشق كده عندي. وكمان الدماسة بتاعة الفول دي انا بستعملهاش بصراحة غير في رمضان، سبحان الله. ما بعملش الفول ده غير في رمضان. بصوا بقى، انا هنا بجيب ايه، القاعدة بتاعة الكاندي دي حطيت فيها الازازة بتاعة الزيت والازازة بتاعة الخل. وهنا حامل المناديل اللي هو على شكل كنبة ده ولا كرسي، معرفش بتسموه ايه، والله معرف، انا بقول حامل المناديل وخلاص. برضو جبته، قعدت ارصص بقى واظبط حاجات كده. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، ده البايركس بحطه في المطبخ من تحت، واحط الستانلس، واحط اسمه ايه السيراميك. وهرتب المطبخ. انتوا هتشوفوا في الاخر المطبخ بشكل جديد وحلو قوي. يعني هيبقى رايق بقى وجميل كده ما شاء الله يعني. هيعجبكم طبعا. اتهديت بس مش مشكلة. عارفة انت لما تتعبي يوم وبعدين ايه يعني تلاقي نفسك بقى قاعدة في نظافة وفي روقان والحاجات دي، ده اللي حصل معايا بصراحة. هنا انا برصص ايه الحلل وال واسمه ايه والبايركس والحاجات دي كلها اهي. بصوا بقى، وهنا كمان القرفة بالسكر دي هبتدي افضيها في كيس. هنا الشفشق الفخار ده انا لميت فيه البيكنج باودر والخميرة والفانيليا والحاجات دي كلها، حطيتها ايه. وكمان عندي بواكي عصير كده، حطيتها جوه الشفشق ده عشان ابقى لما فيه كل حاجة، ما يبقاش عندي كراكيب يعني. او تبقي مثلا محتاجة حبة خميرة او كيس خميرة تروحي مدورة على حاجة، لا، حطي الحاجة كلها في حاجة واحدة، في علبة واحدة. هنا بقى السكر بالقرفة حطيتها في البطرمان الصغير ده. البطرمان ده محكم الغلق. وهنا كوباية الرز. تمام. وهنا هرست البطاطس والحاجات دي كلها برضو انتوا عارفينها يعني، مش انا اللي هعرفها لكم يعني، انتوا ما شاء الله عليكم. طيب، والسكينة بتاعت الكيكة كمان الكبيرة دي، ودي بتاعت الهمبرجر، تحطي فيها اللحمة المفرومة بعد ما تعمليها بالخلطة بتاعتك. وبعملها هنا بتديني شكل الهمبرجر الجاهز بالظبط. تمام. الدرج التاني ده خدوا بالكم انا عملت فيه ايه بقى. لميت فيه كل الحاجات اللي ملهاش لازمة. نفعني في كده يعني، تحسوا ايه كل الحاجة اللي فيه كراكيب. الدرج الاول، لا، الدرج الاول فيه المعالق وفيه الشوك والكلام ده كله. برضه هوريكم يعني انا وانا برصص كده، ما تهتموش قوي للمنظر، لكن في النهاية هتشوفوا منظر حلو. هتلاقوا المطبخ ده متروق كده وشكله رايق وجميل. بصوا، الرخامة اولا بقت حلوة. دي طاسة ودي كزرونة. اسمها ايه، كسرولة ولا كزرونة، مش عارفة. انا بقول ايه، بقول لبانة، ما بقولش كزرونة دي. دول كانوا في مصانع 6 اكتوبر، عليهم عرض ب100 جنيه. بصوا بقى، هنا كده العلب البلاستيك والمجفف بتاع الخضار حطيتهم فوق خالص، وجنبهم القمع كمان دي. اقماع جوا بعض كده بلاستيك، كلهم على بعض 5 اقماع ب10 جنيه. ماشي. وتحت طقم الميلامين، ما استعملتوش بصراحة. انا عندي واحد في في المطبقية. وهنا بقيت طقم الميلامين. وهنا البتاع ده قعدة الكيكة او التورتة في علبتها. بصراحة ما استعملتهاش، استعملتها مرة وغسلتها وحطيتها في العلبة تاني. ده بقى طقم الكنك جرانيت، جبته من سوق التلات ب175 جنيه. وشفته
في ضرب في ضرب في ضرب سعادة. الراجل قال لي ب170. لما لقاني ماشية لا قال لي ب180. لما لقاني مشيت قال لي تعالي خدي ب170. بس يقف يعني ممكن يمشي على 150 ولا حاجة. ده لو انتوا عايزين تروحوا تجيبوه من هناك. لكن لو عندكم اي سوق بقى مش هيفرق 10 جنيه ولا 15 جنيه زيادة، مش مهم. ودي علبة الكاندي زي ما قلت لكم، البطرمان بتاعها الازاز مكسور، اتكسر يعني. فانا قلت ايه بدل ما ارميها خسارة، استغل شكلها كده. حطيت فيها ازازتين بتوع الزيت والخل، والغطا حطيته هنا. لو انا بقى في بالي لو في مرة في مكان ولقيت ازازة على قديها، بطرمان يعني مدور على قدها، هروح بصراحة عاملاها تاني ايه كاندي. احط فيها بونبوني بقى، احط فيها اي حاجة مش مشكلة. ماشي، لكن هي مؤقتا خلينا يعني نستعملها كده. هنا بقى بقية الحاجات كده زي ما انتوا شايفين، المخرطة والمقص ومعرفش المسكة والحاجات دي، قلت برضو ايه احطها في الدرج التاني. ويبقى الدرج التاني ده لكل الكراكيب. وتحت حطيت بقى الاطباق البلاستيك، وحطيت كمان الصواني. وهنا زي ما انتوا شايفين كده بصوا، المطبخ حلو، مساحته حلوة اوي. بالمناسبة المطبخ ده عمولة مش جاهز، عشان انا لفيت كتير وكنت بدور على اني هجيب مطبخ جاهز، وبصراحة مش عجبوني. حسيتهم كده يعني، معرفش، اللي انا شفتهم مش حلوين، استخسرت احط فيهم فلوس وخفت يتفصص كده. لكن ده بصراحة تحفة. اليوم اللي كنا بندور فيه على اوضة العيال والمطبخ والكلام ده، رحنا عند بتاع ألموتيل محل كان عرضه بره. فقلنا له بكام؟ قال لا ده مش للبيع، ده انا عامله الواحد دافع لي مقدم. طب يهديك يرضيك ادهولنا. الراجل بقى كان على لمسة. اول ما قلنا له يا دوبك اتحايلنا عليه كده، راح قال هو كده كده الراجل اتأخر على ميعاده، خدوه. وانا هبقى اعمل له واحد تاني. بس اتحايلنا عليه بصراحة شوية، يعني مرضيش قوي بس ايه، اتحايلنا عليه شوية ورضي. بصوا بقى هنا الجنب ده في المطبقية والاطباق، وفي اسمها ايه الصفاية البلاستيك دي، تحفة تحفة تحفة. ليها الصينية من تحت كده عشان المية ما تنزلش على الحوض، تمسكيها انتي تفضيها. البتاعة دي حلوة قوي. انا كنت جايباها من درب سعادة بس مش فاكرة بكام بصراحة. بس حلوة، البلاستيك بتاعها حلو فعلا، بتنفعني جدا. والمطبقية دي كانت جديدة من درب سعادة، ما بقالهاش كام يوم بس بتصدي على فكرة. خدت بالي ان مكان الكوبايات نقط صدى. تمام. ده الارض اهي. انا جبت المقشة وجبت اسمها ايه المساحة، ونضفت الارض. عشان كمان جبت مشاية للمطبخ برضو من سوق التلات. المتر كان ب65، فقلت افرشها. دي بقى المشاية بتاعتي اللي انا جبتها كده، مشاية خفيفة خالص، ما فيهاش يعني حاجات كتير. تمام. ونضفت كده الارض خلاص. ودي فوط المطبخ هبتدي اعلقها هنا في اي مكان في المطبخ. شلت الجنزاري بعد ما حطيتها بالشكل ده كده. دي بقى ارفف. انا كنت حابه بصراحه اعمل اي حاجه كده يعني ايه مختلفه في المطبخ، اديله يعني روح شويه. فقطعت الخشب ده، كان عندي مكتبه قديمه ودهنته اسود، انا اللي عملته على فكره يا جماعه بايدي. وعملت له العلاقات كده وعلقته هنا. وكنا مخرمين له طبعا ايه في الحيطان بالشنيور. تمام. حطيت عليه بقى اي حاجه. كل الحاجات اللي انا بحطها عليه دي، العربيه بتاعت كارفور الستانلس، الساعه حتى اللي في ايدي دي، الفازات الصغيره دي بتاعت الصبار وبتاعت الورد والثوم والفلفل، الحاجات دي كلها من عند عم صابر السني في درب البرابره. في العتبه. حاجته بصراحه حلوه قوي. حتى الركنه الجميله دي برضو كانت من عند عم صابر بصراحه. كل الحاجات الحلوه دي عنده بصراحة زيها واكتر واحلى منها كمان. يعني بصراحة كل ما اروح الاقيه جدد وخلى الحاجات جميلة، واسعاره اقل من اللي حواليه بمراحل بمراحل فعلا. بصوا بقى هنا كده اول ما نخش على ايدك اليمين، الرفوف زي ما انتوا شايفين كده. ودي الفتحة اللي مفتوحة في المطبخ على الريسبشن. بس هي صغيرة يعني مش بتكشف قوي، فشغالة يعني حلوة مش وحشة. كنت هقفلها بصراحة بالنيش، بس عادي حلوة شغالة. بصوا بقى، وهنا حامل المناديل وحطيت عليه قرفة، السكر بالقرفة، وكمان في كاكاو، وفي اخر واحد كركديه. ماشي، يعني قلنا ايه دي المشروبات. خلاص. هنا بقى المطبخ زي ما انتوا شايفين كده، شكله حلو ورايق يعني مساحته ما شاء الله كبيرة.
والوحدة اللي جنبه البني دي ده مطبخ من موبيدور، شركة موبيدور. وهجيب له اسمه ايه، ستيكر اسود اللي بيتحط على الرخامة ده ويبقى عامل زي الجالاكسي، هعمله لان المطبخ احمر في اسود، فهعمل الدولاب او الوحدة دي بستيكر اسود، فهيبقى تبع المطبخ بامر الله، وهبقى اوريهولكوا. وهنا زي ما شفتوا كده الحوض والرخامة والمطبقية والكلام ده بقى بوتاجاز فريش. بوتاجاز فريش ده انا جايباه 5 شعلة ب 3370. 3370 مظبوط. بصوا هو حلو وتحفة وكل حاجة، بس في حاجة العيون الصفرة بتاعته دي بعد كده لونها بيتغير. ده كان الفيديو بتاعي، يا رب يكون الفيديو عجبكم.